Hello guys، اليوم احنا بلعبه كثير غبية مع الشباب. Hi guys. Hello. Hi. Yo. اللعبة عبارة عن زي قتال غبي بيننا. شوف هاي اللقطات عشان تفهموا. ابو شالة اتركني. شكله عيد. فهلا رح نبدا game، حتكون مذبحه. خلينا نشوف مين اخر واحد حيفوز. انا اهم شيء انه شخصيتي تشبهني، يعني انا وياه بالضبط نفس المواصفات. سارق لحيتي بس اخوي. مستعدين للقتال؟ جاهزين امسح فيكم الارض؟ اذا بروح انت مشلح. طحان مشلح في اللعبة. انا مزلط وراح استغل هذا الاشي لصالحي. بتزحلق طحان. اوه اوه في بوكسات. ايش هاد؟ ابعد. Okay، so الاستراتيجية تبعتي بهاي اللعبة اني اضل مع حالي هون ما اعمل اشي. صراحة طحان طاق هلا. يلا خلينا نروح على طحان. Bye يا احمد. تعال. ها. لا يا شباب، ايش هذا التنمر؟ تعال يا حبيبي. ثلاث شباب على شاب مزلط، ثلاث شباب على شاب مزلط. تعال طحان احكي معك بموضوع. احمد اقلب وجهك احمد. والله أحمد خلص. اتركني احمد. لا احمد احنا اصحاب. ايش يا احمد؟ تعال تعال احكي معك بموضوع. اوقع لحالك اوقع. طحان. شباب احمد، احمد راح يوقع. تعال. لا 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 لا, لا. يا حمار ضحيت فينا مع بعض يا غبي. والله لو اجيك انت وصلت. لا والله والله انت غير تيجي. كيف انت بتسحبني اكثر مني؟ انا اقوى منك عشان هيك. تعال تعال. اي كده ابو شعله، بشجع ابو شعله. لا لا يا ريتك ما شجعتني. اوقع اوقع. يا ريتك ما شجعتني. خذ بوكس خذ بوكس. لا كيف رجع يا زلمة؟ اوه draw تعادل شباب. Okay. Oh my God، oh my God الصعوبة. احمد خذ هذا البوكس. اوب خذ هذا البوكس وقع. يا طحان يا حقير شمطني راس. ابعدوا لا ابعدوا. اوه اوه لا لا انا ايش؟ انا جوا. ابو رفان. لا نجمة الي نجمة يا جماعة. مش عارف شو احكي لكم، بس انا يعني كثير سهل اللعب علي. بنصحكم ما حد يقرب علي ولا بقتله. انا القاتل. شوف انا وقعت. اوه لا لا احمد شكله حيموت. الارض فجأة كسرت من تحتي. ولا اتركني ولا ولا. شو انه ابو شعلة قوي. لساتي عايش على فكرة. ولا ولا بدبك بدبك على جثتك قاعد طلع. لساتي عايش على فكرة. اوه لا متت. شو ابو شعلة زي البغل يا زلمة بنجم. اتركني اتركني. طلع كيف قاعد بيمسكوا بعض. عفوا تعال تعال. والله بنطحك راس بجيبك knock هسه. تعال تعال بدي اعمل لك، بدي اعمل RKO. ايش؟ اوه نزل ايدك. ايش في؟ ابو شعلة wins، let's go. بس بالحظ يا طحان يا معفن. ما صار شيء يا حبيبي. شو هذا يا حبيبي؟ ابو شعلة نضف. ابلع ابلع. ما عندي مزح هسه خلص. اسمع ولا اسمع بف بف. تعال تعال لهون. مش احنا اصحاب بنحب بعض احمد؟ صح صح احنا اصحاب، اصحاب مالك. اصحاب احنا صح؟ اصحاب صح؟ اصحاب اصحاب صح؟ اصحاب اصحاب ما عليك ما عليك. لا مروحة، شو بصير لما تشتغل؟ لا انفرمت انفرمت بالمروحة. انا قاعد بطير. ما حد يقرب على المروحة بنفرم. ما حد يقلب وجهك. تعالوا لا. ما حد يقلب وجهك. تعال تعال خذ اقلب خذ. وجهك مهدي. خلاص خذ ابلع ابلع. لو سمحت لو سمحت اتركني. ما حسيبك يا حبيبي غير لما تموت. كيف ماسكه بشمط فيه بوكسات. Okay okay. طلع كيف بيزحف. ليش قاعد؟ ليش؟ ليه؟ ليش تاكلني مصمت؟ قدها مهدي، انا بشجع مهدي. اوه لا لا حركة. اوه اوه اوه. okay كثير عم بعمل حركات. اقلب وجهك مهدي. ايش؟ ليش؟ ما متت. ما مات. اسبح فكرت حالي متت. اسبح اسبح. والله حظ. يا الله يا زلمة. انا فكرته مات، اشتغلت المروحة طلعته. اقلب وجهك مهدي. والله اللعبة مجنونة يا زلمة. اي ولا ايش في ولك؟ شوي شوي. تعال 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 تعال. والله هون هون سهل وقع اي حد. وين ابو الرب؟ ابو الرب وقع بالغلط. تعال تعال انقذك. اقلب وجهك مهدي. مهدي تعال. لا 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 لا. يا الله انا غبي، انا غبي. كيف انط؟ اجيت انقذه قال. ما تعال خذني تعال. لا. فتت. Let's go. كلياتنا متعادلين. كل واحد فاز مرة. يا حبيبي ايش هاي؟ والله شكلها بتخوف هاي. هاي دمار. انا حضلني هون. شمطنك. تعال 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 تعال. لا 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 اتركني اتركني اتركني. اي اي اتركني. شباب شباب، احمد حل عني. وينك؟ احمد حل عني. بس بدي اسلم عليك. يا زلمة ابو شادي اتركني بحالي يا زلمة. فرمت حالي، فرمت حالي. تعال افرمك. ورا ابعد. تعال تعال تعال. ايوه ايوه. يا الله حركاتك البهلوانية يا زلمة. ابعد عني يا زلمة، ابعد عني ولا ابعد عني. سيبني عليه. لا لا طلع طلع حرام مسكين. لا والله لا طمرك. وقعت طاقيتك. اوه صلعته بينت. احمد بين صلعة ابو شعلة. هل هذه النهاية؟ ولك بس اتركني. لا كيف هيك؟ كيف يعني هيك؟ ما بصير. والله ابو شعلة لا يرزع يا زلمة. تحس ال fight النهائية تبع GTA. Let's go يا معفن. صراحة تستحق الفوز، هي سلام من عندي. سلام هوائي، تستحق الفوز. ابو شعلة وصلعته التي لا ترزع يا زلمة. طب كيف هاي، كيف المفروض نفوز؟ طب ليه ايش؟ اعتقد اللي بيطلع من الحلبة بيخسر صح؟ اي مين ضربني يا زلمة؟ ولا او مالي ليش نطيت يا زلمة؟ لحمنا بعض. ايش صار؟ لا طحان فاز. كيف؟ لا لانه الارض زهريه. والله طحان وابو شعلة فايزين. انا افرجيكم والله انا اللي حنتفكم تنتيف. مهدي قديش؟ اسمع مهدي تحسه ما له اي فايده في اللعبة، ضعيف زي الحقيقة. اي اي والله والله لا افجرك هسه، والله لا تشوف. والله لا اربيك. تعال تعال تعال. ايوه مين الضعيف ولا؟ مين الضعيف؟ ما شو عامل لك يا زلمة؟ شو عامل لك؟ ليه معصب؟ تحكي عني ضعيف يا زلمة. تعال تعال يا مزلط، تعال يا مزلط، تعال يا مزلط يا معفن. يا زلمة شو عليك؟ تعال. دبيت طحان، دبيت طحان. تنمر هذا اسمه تنمر. تعال. اخ اي غس كلسوني طلع. تعال انت. تعال انت يا ابو لحية يا معفن. اوه احمد طلع. طلعت ماسك. تعال يا تعال تعال انت تعال. بعد عن قرعتي. انت وقرعتك يا زلمة. تعال تعال تعال. اي تعال تعال تعال. انا بربيك. ابو شعلة بصير لعيب كل لعبه. والله لا ما له قاعد بيلعب. والله لا اربيك. تعال تعال والله انت اللي تشوف. يا معفن. ابو شعلة تنمر على الجميع. اسكت ولا يا مزلط. ابو شعلة ذبحنا تذبيح. شيت هذا شكله بيفتح ال انا شو دخلني؟ ابعد عني. لا لا فكر طحان كل مرة بيستلم متجرد. لا اوه لا احمد حيروح فيها. بس يلا حل عني. اوه شو صار؟ اسمع علقت. مهدي راسي عالق، طلع كيف راسي. احمد وقع. تعال تعال يا اخوي. اوه صلعتي. لا كله الا صلعتي. ايه قريته، قريت مهدي. لا فضحتني يا زلمة. ابو شعلة حل عني، انا راح امسك بالحيط، راح امسك بالحيط، انا ماسك بالحيط عادي، راح امسك بالحيط. okay نزلهم هم اثنين. شباب موتوا خلصونا. لا كل yes. يا الله طحان بضل يفوز بانه ما بيعمل اشي. طحان وابو شعلة متساويين. انا يا مزلط هسه بيجيك الدور. تعال. لا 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 ابو شعلة احنا اصدقاء، احنا المفروض نساعد بعض. اوه احمد هاي المرة حنتقم يا حبيبي. shit لازم نفوز مع بعض. بحبك. طلع كيف ماسكك. هات بوسه، هات بوسه. موا موا. ايه لا تضرب ولا. لا هات بوس، هات بوس، هات بوس. مهدي اتركني بحالي، مهدي اتركني بحالي. إيه، انت اللي اتركني يا حبيبي، انت اللي مسكني. اتركني ولا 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 حلالي. لا احمد وال شيل الجسر عشان ما حد يجي عندي. اسمع بشرتك، بشرتك حلوة، شو بتحط عليها؟ علكه. موا موا. لا ولا. ابو شعلة ضل انا وياك. ابو شعلة بوس طلع. جيت نط عليك يعني. وحش ابو شعلة وحش. فزت انا فوزة كثير شريفة. ابو شعلة خلينا مع بعض. لا انت بدك لازم تضلك في الحضيض معلم. تمام تمام، انا راح اوقف فوقكم كلكم، انا بورجيكم. احمد احمد باع يعني كيف تركض؟ تعال تعال انت ولحيتك. اخ ماسك من لحيتي. تعال تعال. اوه شو دخل قرعتي؟ يا حب. تمام خليه لك، انا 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 تمام. لا ايوه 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 اضربوه اضربوه. لا لا. okay انا نازل bye. اكتشفت استراتيجية جديدة. اي اكتشفت استراتيجية جديدة. كيف ولا؟ اوه نار، استراتيجية نار. ووو ملك الفوز. الله طحان شكله حيفوز. صرت اعرف كيف امسكه ادبكم. اي اي شفت كيف؟ شفت كيف؟ اتركني بحالي، لا اتركني بحالي. اي زي هالك. ايش عم تعمل؟ ولا تعال. هلا كيف عم تعملني؟ ابعد. في قرش، في قرش يا جماعة، في قرش. وال لا ابعد ابعد عني. وين كيف؟ لا القرش، القرش اكلني، القرش اكلني. تستاهل. انا والله فرجي طحان. احمد تعال، احمد تعال. اسمع خي، اسمع شيخ، ما نضرب بعض، شيخ بس نشوف. ابو الرب ابعد عن القرش بوكلك. والله غريب يا زلمة، غريب مش طبيعي جد والله. طحان تعال تعال خلينا نسوي، تعال نلعب بهدول مع بعض. احمد اقلب. يلا احمد. لا اوه والله روخهم. توكل على الله. احمد تعال. لا. تعال. اسمع، احمله احمله بالايدتين واكبس shift، بترفعه بتزته. قرش قرش احمد قرش. علي، اعملها علي، اعملها علي. احمد قرش. احمد قرش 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 قرش. احمد قرش. لا لا البهدله. يلا قلت لك قرش يا حمار. والله طحال لعيب، لازم حدا، لازم حدا يتخطاه. انا داخل هون. حبيبي ابو شعلي، ابو شعلي، ابو شعلي، انا مش حبيبك. بس دمو، بس دمو الطحان. يا شباب ليه ليه؟ شايفين لما الواحد يصير ناجح جدا بصير عنده كثير كارهين، وبصير في ناس تحاول تاخده من القمة. تعال تعال، هيني حامله يا زلمة، سيبني، هيني حامله سيبني. ما بتقدر تحمله وانت جوا. وانا وديه. يلا يلا. لا لا شباب طحان يا حقير. ابعد عن راسي، ابعد عن راسي. okay انا حبعد شوي. والله ابو شعلي والله انتم حيوان. شو بيعمل احمد؟ احمد يا عم بتسلق، كيف بتسلق زي القرود؟ انا فوق، انا ما حد قدي. كيف هيك عملت؟ okay ضربتوا لي عين وقعت. تعال خلص خلص نفسي ارتاح يا زلمة، بس اتركوني بحالي. اوف. هي هي وقعتها وقعتها. تعال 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 هدبه يا حبيبي يا حبيبي يا احمد يا بشار. يا حمار يا والله شو عملت؟ يا غبي يا مهدي. كثير قوي، كثير ابو شعلي قوي. اسحب حسن بفقات ال final boss. ليش مش قادر احمله؟ ايوه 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 يلا بكفيك، يلا وقع. يلا. اعتقد تقدر تظبط الوضع. ما انا بكبس shift و space مش راضي. تستاهل خاوة، فزت فزت خاوة. والله قوي احمد صاير. شباب لسه انا بعيد عنكم. وين ليه طحالة قد قوي؟ كيف فايز؟ لاني ما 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 بخوض بالقتال معكم. يعني اللي بعمل شيء. ما بعمل عنف، ما بعمل. ابو شو عليك انت اسم، تعال تعال بتعرف ابعد عن الاخطبوط. تعال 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 والله لا والله لا اورجيك. ولا ولا خاوة. انا وطحان وقعناه. لا اطلع طحان، اضربه اضربه. مستحيل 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 مستحيل. رجع ابو شعلة مش طبيعي. مش طبيعي ابو شعلة. لا يا مهدي، لا يا مهدي، ضلني ماسك بالباب ما بصير شيء. لا ابعد. الاخطبوط اخذها، الاخطبوط اخذها. انا قاعد بصارع الاخطبوط لحالي. شوف احمد سبايدر مان عامل. اذا بضلني واقف عند الحيط زيك ان شاء الله ما بصير شيء. كيف عم تطلع يا احمد؟ لا لا. اوف حتى انا ما متت. خلص مهدي ايش صار؟ صار غدا غدا اخطبوط؟ لا لا. اسمع اسمع اسمع، ايوه ايوه اطلع. ما مستحيل يا زلمة. اوه روح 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 اضربه لمعفن. وين وين الزفت؟ ايوه عند الباب، حط وجهه بالباب الاحمر. انا ماسك الباب ان شاء الله ما بصير شيء. قش كيف حالك انت؟ شو قاعد تسوي؟ لا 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 بالله عليك، بالله عليك لا والله لا. 30 ثانية. احمد اتركني. ولك طحان قاتل زي الرجل. اترك اترك. shit. okay okay انا راح اهرب. اخطبوط. اها اها بس 4 ثواني. يا الله احمد ياكل وجهك يا احمد. تعادل تعادل. شوف هسه وقعوا. راح اعمل نفس الاستراتيجية، راح اضل لحالي. احمد already مات على فكرة. ولا بعد ولا مكان مش بس يا زلمة. عشت عشت. ابو شعلي مات. لا ما متت، عيني عيني عيني. لا لا طحان. لا لا لا. لا ولا متت؟ لا مات؟ لا لا معمول لي knock. ولا يا حيوان تعال ولا اسمع. يعطيك العافية. صرت كبدة يا زلمة. طحان كيف بتضلك تحملني؟ لا يا حمار بعد. لا لا ابو شالي بعد عني. لا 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 ابعد. لا يا حيوان الناس. يا حيوان يا مهدي، انا لساتني عايش. كيف لسه عايش؟ let's go. كيف اطلع؟ طبيعي. اترك لحيتي يا زلمة. شو هاد؟ شو عم بصير؟ ولك بعدوا عني. ليش تلم بس كيف؟ اوف لا احمد انا ماسك فيك. اتركني ولا اتركني. مش تاركك يا زلمة. لا احمد احمد هتلت ايدي. احمد انت ماسكني. لا يا حقير. okay okay انا تمام انا تمام. احمد اترك احمد، احمد فلت. عم بتلف عم بتلف عم بتلف. احمد يا حيوان فلت. لا والله طحان هبه قوي. رجع شو رايكم باللعبة؟ اذا بدكم كمان في طلع modes ثانية، يعني في مثلا football ممكن نلعب كره قدم ضد بعض، فاكتبوا لنا في تعليق اذا بدكم ولا لا. اشوفكم على الفيديو الجاي، bye.